Chers élèves, les premières bacs sciences maths. Alors, غادي نكوريجي هاد ليكزومبل ديال لي سويت مع لي فونكسيون باش تابيتيو لا ميثود ديال كيفاش كنخدموا لي سويت مع الفونكسيون. الوغ عندنا لا فونكسيون اللي هي راسيونيل. الوغ ديفيني في ار. داكور. الوغ نمشيو سؤال بسؤال. الوغ لا كيسيون الاول سي étudier les variations de f. Alors bien sûr pour étudier la fonction, donc ça نحسبوا fonction dérivable. Alors f est dérivable sur r. Alors f prime de x. Alors غنديروا fonction اللي لتحت نديروا ليها au carré dérivé. Alors dérivé de x, donc dérivé de x fois x au carré plus x plus 1 moins x fois x au carré plus 1 prime. Donc égale x au carré plus x plus 1. نتوما الاخوه ملي غيكون عندكم هاد لا كيسيون في الامتحان غتكونوا ديجا درتوا لي فارياسيون درتوا لا بوزيسيون غولاتيف، يعني عندكم جميع لي دوني. صافي الواحد كيحاول يستغل هاد لي دوني ويخدم بهم صافي تو سامبلومون. الوغ شنو هو الديريفي ديال هاد لا فونكسيون؟ سي 2x بلس 1. اذا قبل ما نمانيبيلي اف بريم ديالي كنشوف واش كاين شي فاكتور كومون ولا لا. ما كاينش. الوغ غنديفلوبيو x au carré plus x plus 1 moins 2x au carré moins x. مشات هادي مع هادي. إذا شنو كيعطينا؟ تساوي x au carré plus x plus 1 le tout au carré هي moins x au carré moins 1. Alors le signe de f prime donc le signe de f prime est celui de donc on a plus 1 moins x au carré. مزيان. اذا 1 moins x au carré فين كتانولا في واحد وناقص واحد. اذا هنا غنديرو f prime de x f les x x moins l'infini plus l'infini moins 1 et 1. هذه puisque polynôme deuxième degré يعني trinôme le signe de a غنديرها برا entre les solutions l'opposé de a. إذا غتخرج décroissante croissante décroissante. alors limite moins l'infini هي moins l'infini هي 0 حيت اكبر أس تجينا x على x au carré هي 0 وليميت بلس انفيني حتى هي 0. كيبقى هنا خصني نحسب ليماج ديال 1 هي 1 على 3 وليماج ديال موان 1 دونك موان 1 au carré تبقى موان 1. الوغ هذا هو طابل دو فارياسيون ديال الفونكسيون ديالنا. الوغ دو ا قالوا لنا دوني l'équation de tangente à la courbe CF au point d'abscisse 0. Donc l'équation de tangente abscisse 0 c'est f' de 0 x moins 0 plus f0. Donc f' ديال 0 شنو هي؟ الوغ غنعوض تما بالزيرو غتجيني 0 au carré plus 1 على 0 plus 0 plus 1 le tout au carré هي 1. دونك تي كتعطينا 1 اكس وليماج ديال 0 الدراري هي 0. دونك شحال هي ليكواسيون ديال طونجونت هي y إيكال x. مزيان. الوغ الملاحظه اللي عندي دابا هاد y إيكال x اللي كيتسمى لا بيسيكتريس ديال بروميير بلون. هاد y إيكال x توجور ملي يكون عندك اللي هو في هاد الحاله اعتبرنا طونجونت وبارفوا تيكون اسامبتوت. توجور في هاد الحاله اعتبرنا طونجونت ملي كيكون عندنا لي سويت مع لي فونكسيون يعني u1 plus 1 كتساوي f ديال u1 فخاص ضروري
يكون عندنا لا بوزيسيون غولاتيف مع هاد لا دغوات. علاش؟ حيت هو اللي غيعطيني لا مونوتوني ديال السويت. من غندير شونجمون دو فاريابل غيعطيني لا مونوتوني ديال السويت. وانتم غتشوفوا هاد القضيه. هذاك الشيء لا كيسيون بي étudier la position de T et C de F. Alors, quel que soit X appartient à R, F de X moins X égale كيفاش كندرسوا لا بوزيسيون غولاتيف كندرسوا نحسبوا الفرق ديال هاد ليكسبرسيون x au carré plus x plus 1 x moins x à la puissance 3 moins x au carré moins x كتمشي هادي مع هادي. alors كتبقى f لي x donc f لي x moins x égale x au carré plus x plus 1 والفوق moins x أس 3 ناقص x au carré. إذا هنا عندنا لا بوسيبيليتي أننا نفاكتوريزيو بموان x au carré كتبقى x plus 1. تري بيان. ألوغ شكون اللي كيتحكم في لو سين ديال هاد ليكسبريسيون؟ ألوغ هنا غنكتبو لو سين alors le signe de f les x moins x est celui de moins x au carré facteur de x plus 1. Et كتشي اللي درنا النتيجة اللي درنا دابا. سي بيان. إذا هنا ندير واحد الطابلو. دونك إلا درنا واحد الطابلو ف ينفعنا في لا بوزيسيون غولاتيف بيان سور. وخصنا عندنا مشكل في هاد موان اكس او كاري. موان اكس او كاري دونك إلي توجور نيجاتيف يعني نقدروا نقسموا الطابلو ديالنا نديرو موان اكس او كاري ونديرو اكس بلس 1 وعاد نديرو لتحت اف لي اكس موان اكس وهنايا نديرو لا بوزيسيون غولاتيف. دونك اكس موان لانفيني بلس لانفيني و سانول موان اكس او كاري في زيرو وهادي موان زان. الوغ هنا موان موان وهادي بلس موان ادغوات. هادشي راه درتو بيان سور. هنا البرودوي وهاد لي بوان غيكونوا بوان دو لانترسيكسيون. دونك ليماج ديال زيرو سي زيرو يعني هنا غتكون او و موان زان سي موان زان. صافي. دونك هنا موان بلس سي موان موان هنا بيان سور راه موان دونك هي بلس حيت الموان في الموان. الوغ لو كا ديال بلس دونك غيكون سي دو اف او دوسو دو تي. هنا العكس تي فوق سي دو اف وهنا تي فوق سي دو اف. اذا هذا لا بوزيسيون غولاتيف. قلنا شنو غنديروا بلا بوزيسيون غولاتيف هو اللي غادي نخدموا به لي لا مونوتوني ديال السويت. اذا هنا غندوزو نيشان بالنسبه لا كونستريكسيون بعد ما نديرو بها حنا ندوزو نيشان للسويت. الوغ هاد السويت عندنا بروميير تيرم في ان يعني راه ديفيني في ان ايطوال. اذا هي كتبدا ب يو ان. اذا كما كتشوفوا هنا كيلكو سوا ان appartient à n étoile. Alors la question الاولى montrer quel que soit n étoile d'accord. Alors أول مرحلة في الريكيرونس c'est initialiser. Donc pour n égale à 1 on a u1 شحال هي u1 هي 1 donc la proposition est vraie. دونك تيرتقبوا التلاميذ ديال دوزيام باك هذا العام انهم يتحط لهم هذا في الناسيونال ان شاء الله. alors on suppose que u1 compris entre 0 et 1 il est vrai et on montre que u1 plus 1 compris entre 0 et 1 est vrai. donc هذا هو الريكورنس. alors كنطلقوا من لا سي بوزيسيون اي دابا خصنا نهضروا على اف. كي دايره اف لي فارياسيون ديالها في الانترفال 0 1 0 1 الي كرواسونت. اذا غنكتبوا اف اي
dérivable est strictement croissante sur l'intervalle 0,1. شكون اللي قالها ليا؟ طابل دو فارياسيون. قولوا لي علاش؟ حيت من عندي الحق انني ندخل اف على شي انيغاليتي il garde l'ordre. هذا هو الانتيغي ديال فونكسيون كرواسونس. ملي كتكون فونكسيون كرواسونس عندنا لو شوا اننا ندخلو اف سون شونجمون. هذا هو الجواب اللي كاين، ما كاين لا فرق لا تعطير لا حتى حاجه. كندخلو اف، غير خاصك تعرف لا مونوتوني ديالها. اف ديال 0 هي 0، اف ديال يو ان كتعطينا يو ان بلس 1، و اف ديال واحد هي 1 على 3. اذا ما خرجتناش واحد ولكن خرجتنا شي حاجه صغر من واحد، راكم عارفين هذيك كنا كنديروها، يعني كنديروا لا ترانزيتيفيتي. دونك يو ان بلس 1 محصوره ما بين 0 و 1، يعني هادشي الي فغي. الوغ من بعد غنديرو باغ récurrence quel que soit n appartient à n étoile un compris entre 0 et 1. هذا السؤال ديال لا مونوتون ديال الريكورونس. ندوزو دابا لا مونوتوني. alors étudier la monotonie, donc monotonie de suite un. Alors pour étudier la monotonie, donc quel que soit n appartient à n étoile un plus 1 كتساوي un. هي كهذه القاعده، ولكن un plus 1 c'est f ديال un moins un. alors on pose un كتساوي x avec x فين خصو يكون في 0 1 لان un كاينه في 0 1. دونك f ديال un moins un كتساوي f de x moins x. غنمشي نشوفو f de x moins x لا بوزيسيون غولاتيف درناه في الانترفال 0 1. دونك في الانترفال 0 1 هو هذا كي داير f لي x moins x. الوغ f لي x moins x الاخوان كي داير لو سين ديالو الي نيجاتيف. غتقولها f لي x moins x الي نيجاتيف دابخي طابلو. ها هو f لي x moins x الي نيجاتيف في الانترفال 0 1 حيت درنا لا بوزيسيون غولاتيف. دونك صافي، دونك بويسكو درنا لا بوزيسيون غولاتيف راه مزيانه. دونك ها راه بينت لك هنا 0 1 انه نيجاتيف. دونك في 0 1 حيت السويت معرفه في 0 1. دونك الي نيجاتيف غتكتب دابخي طابلو دو بوزيسيون غولاتيف. تانتا الاخوان راه عطيتكم لا بوزيسيون غولاتيف هذاك الشيء علاش غتسات. دونك un plus 1 moins un elle est négative d'où u est décroissante. هادشي اللي كاين الاخوان. وبيان سور الا كانوا شي اسئله راه كنتظرهم في القسم ولا في الواتساب. اتمنى انكم تكونوا استفدتوا وشكرا لكم.